ساعة اشغلك اياها ماكينة خياطة طرازة. واحد من علي تايجر طرازة طردك اياها. دا تلاحظ صديقي هذا الحين مالتها. صديقي ماكينة الحين والله. ارجع لي صديقي باع لي الشاكوش وبالشاكوش والله. تلاحظني؟ تعال يا صديقي. شرايه ما تفوت. هسه احنا شو اتفقنا؟ ارجع. اتفقنا لحيم وهرش وتطريز. صديقي هرش لي. تعال يم تقدم صديقي. قلب الحل سوي لي اياها. قص لي اياها قص. تلاحظ صديقي؟ هذا الهرش مالها. صديقي هسه طرز لي اياها طرازه. هاي الطرازه مالتها. تلاحظ صديقي اللحيم مالها؟ صديقي تلاحظني؟ لحيم هرش تطريز. واحد على واحد. ارجع لك هسه باع. تلاحظني هذا لحيمين. تلاحظ؟ يا طافون والله. صديقي لا تنسى السعر، العروض عند علي تايجر بين يوم ويوم. صديقي السعر 65، التوصيل مجاني بكل انحاء العراق. عنواني ضماني بغداد، ساحة الوثبة، مقابل امانة العاصمة، قريب سوق الغزل. مثل ما تلاحظون مشاهدينا الكرام راح اشغل لكم اياه كوسرة، ماكينة اللحيم راح اشغلها كوسرة. هاي مثل ما تلاحظون. اشغل لكم اياه كوسرة. هاي جباننا الكرام لحيم وهرش وتطريز وقص. هاي مثل ما تلاحظون قصيتكم اياها. صديقي انا معودك على السكين. تعال صديقي. باشا هذا الكتر وهذا الملف تلاحظه نحاس مليون بالمية. صديقي هسه اني مو مهم الملف، المهم الشرح. حتى من اشتري اعرف شنو اني ماخذ مني ومن غيري. صديقي هذا ايش قد كرت، وهذا كرتين، وهذا ثلاثة، وهذا المقاومة ايش قد العدد اثنين، وهذا الملف نحاس مليون بالمية. صديقي الماكينة اللحيم تشتغل من 110 الى 240 يعني ما يهمك. الحجم تعال صديقي تقدم مشتعل قلبي تقدم. الحجم 900 امبير حقيقي. اصدقائي علي تايجر واحد على واحد، ما يجيب لك شيء الا نمبر 1. تعال لي صديقي راح اشرح لك شغله ثانيه واحده. صديقي هاي حجمها 900 برو. تلاحظني حجم الماكينه اللحيم 900 برو. ارجع تقدم. هذا فان تلاحظني، هذا واحد وهذا اثنين. ارجع وياي. هذا ثلاثه وهذا اربعه وهذا خمسه. تعال لي صديقي تعال لي منها. وهذا ايش قصر؟ 6. هاي 6 فان. يعني هاي الماكينه جايبها للحرفيين حصريا. صديقي هاي الماكينه اللحيم مثلا كهرباتي 110 جبت لك اياها رافع قدره. تقدم صديقي باوع بها نظام بريس. يعني هذا رافع قدره تحول من 110 الى 220. ارجع لك على البارد مالها متره، على الحار مالها. هذا الحار مالها ايش قد يجيك؟ مترتين. الراس مالها براس 100%. براس 100. شي يجي نظام من ماكينه اللحيم؟ قناع طبعا، فرشه وشاكوش، ويده تحار بارد، حار مترتين، بارد متره.